اهلا. شو الاسم الكريم؟ انطوان بلغموني. من وين يا انطوان؟ من لبنان. شو بدك تقدم لنا انطوان؟ عندي موهبة من انا وصغير، بعرف اقشر الليمونه بضربه وحده. تفضل. اوه يخرب بيته شو شطور. جميل جميل رائع. برافو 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 برافو. شو بدك تقدم لنا غير تقشير الليمون؟ شو بدك تقدم لنا يا انطوان؟ بعرف صفر النشيد الوطني اللبناني. تفضل. سحرتني وغلغلت فيي، سحرني وغلغل فيي، أنا بقول نعم. وأنا أقول حاجة جديدة، جميل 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 ورائع رائع. أنا رح أقول إنه لا لإلك ولا لإلك ولا لإلك ولا للبرنامج، لك كله عم تقولوا له نعم نعم، أنا رح أقول لا لإلكم كلياتكم مع البرنامج، بخاطركم. جميل رائع حلو نعم جميل جميل رائع. أحسنت ما فعلت، أحسنت.